قدم مباراة رائعة صحيح، بس لعب ما غير المدرب. الريال دائما يلعب على الاطراف. انا توقعت وقاعد قلت لهم يلعب على الاطراف يصير شغل على المنافس. فخارج قدم ما عندنا لاعب يضرب خارج قدم، معتمدين على ايمن. ايمن شو يصير؟ ايمن وحده. الانجليز علموا اطفالهم، من هم اطفال علموهم على خارج القدم. احنا ما عندنا خارج قدم. اذا اذكر لك القدماء عندنا خارج قدم، هسه ما عندنا. هاي الفرصة الاخيرة مال ميمي ذبها بالجول بالمثلث، الشيء حتى الشيء. كيف تشاهد اداء المنتخب الوطني اليوم؟ اداء مو بالمستوى المطلوب نهائيا، يتحمل التعادل عفوا السلبي لكلا المنتخبين، الكادر التدريبي، ويتحمل المنتخب الوطني فردا فردا، لاعب لاعب، اذا كان احتياط او اذا كان نازل بالمستطيل الاخضر. هاي النقطة الثانية. النقطة الثالثه، بارضك وبجمهورك، 64 ألف متفرج فما فوق كلهم عراقيين، بأرضك داخل أرضك ما قدرت تغلب، ليش؟ شنو اللي صار؟ هاي احنا نطالب من الاتحاد العراقي لكرة القدم انه يستعين بمدرب محلي، خبراتك الاجنبية اتركها على صفحة، المجاملات اتركها على صفحة. تشاهد اداء المنتخب الوطني. والله بسم الله الرحمن الرحيم. اول شيء يعني احنا هذا الشعب المسكين المظلوم اللي مشتري البطاقة 250 الف وب 300 الف فاصلة، تجي تباوع على اداء ماكو، صفر اداء. مدرب ما تحس اكو مدرب، ما تحس اكو لمسه. يعني بكل العالم التبديلات اللي تبدي بالدقيقة 45 بالشوط الثاني، ممكن 50 60 تجري تبديلات. احنا لحد الدقيقة 70 ولحد الدقيقة 90 شفنا اكو تبديل. انت اولا انت متعادل واللعبة بملعبك، والتعادل بطعم الخسارة. والله اداء سيء الصراحه، لان احنا عتبنا الاول والاخير على كاساس. المفروض يلعب تشكيله قوية زي اي مقعد لزيدان اقبال، مقعد ليوسف الامين، يعني ما مقعدهم احتياط، هم ذول اساس المنتخب. يعني الصراحة اداء سيء كلش، وانت بهاي اللعبة المفروض تقدم، المفروض تعطي نتيجة، لان احنا عندنا ثار ويا الاردن. يعني بصراحة هسه شنو حال الشعب العراقي؟ طبعا نشكر منتخبنا الوطني على هذا الاداء الجميل، واحنا جاي نشوف بالنسبة لنا المنتخب الاردني سهل كان، بس احنا ضميناه يعني للقادم، لان ما حبينا نطلع بهذه السهولة. تبديلاته وقراءته للعبة مو صحيحه. انا بس يعني انقهر على هذا ذنب هذا الجمهور، شنو حار وبرد ساند المنتخب. صراحة المنتخب اذا يبقى هيك لعب ما يستحق يصعد. يعني ماكو لا لاعبين لا تبديلاته، منتخب يعني بدون هوية. تساحب لسعد، سعد من كان بالشرطة يموت الهجمة، يفتر بها مثل المصرع ويرجع لي ورا. محمد قاسم ليش ما ساحبه؟ ما راضين عليهم كل الرضا، وكاساس خليه يراجع روحه. مختصر الكلام منتخب هزيل للاسف الشديد، ما لاحظناه بالمستوى المطلوب. يعني ويا الفرق القوية مثل كوريا، اليابان يقدم، ما اعرف ليش ويا الفرق العربية ينقلبون علينا البرازيل. ما اعرف ليش الفريق العراقي والمدرب ويا الفرق العربية ما يقدم. التبديلات جت بوقت يعني متاخر. منتخب يعني ما يستحق ان يصعد حتى الكاس العالم على هذا الاداء.